يحق لأي سفارة أو قنصلية تكون في مناطق سكن خاص. اللي حاصل إنه بينتقلون إلى منطقة سكن خاص. احنا منطقة سكنية زين، وبعدين احنا يعني كالسكان ان زحمة كفاية، زحمة المدارس. الشكاوى اللي جتنا من الاهالي عديدة، وخاطبنا وزارة الخارجية وكلمناهم في الموضوع، مو بس انا، عدد من النواب. اليوم الاعلان من القنصلية على انه والله موقعنا الجديد في السلام.